السلام عليكم خوتي خواتاتي، حنا دابا كنتواجدوا في واحد الشقة للكراء كاينه في مدينة الدار البيضاء، اقامه باب اناسي. وسمحوا لي التصوير يصور لنا هذا الفيديو هذا راه ما صورش لنا مزيان، ولكن ما عندنا ما نديرو، غادي نقضيو باللي كان. المهم راه واضح هذاك الشيء شوية. المهم ما بيش الغرف، الكوزينة تبارك الله كما لاحظتوا معايا راه مصلوحه حتى هي الكوزينة. غادي نعاودو نديرو واحد الدورة خفيفة عاوتاني على الدار، تبعوا معايا حتى الاخير باش تستافدوا من جميع المعلومات، وبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء والعائلات ديالكم، الناس اللي مهتمين تواصلوا معنا مرحبا بكم. هاد الشقة كما قلت لكم كاينه في باب اناسي، قريبه للطرام محطة النسيم، في الطابق السفلي، 2000 درهم الشهر و 3000 درهم التسبيق، يعني ثمن زوين، 2000 درهم، دار مصلوحه تبارك الله. اللي مهتم يتواصل معايا في الرقم الهاتف 06 64 43 97 65. الشقة راه جات في الطابق السفلي، 3000 درهم التسبيق و 2000 درهم الشهر. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد في القناة. ومهم رجعوا للفيديو، راه درت لكم واحد الجولة هنا في اناسي على واحد المشروع جديد السكن الاقتصادي. اللي بغى يشري هنا في اناسي في هاد الديور ديال السكن الاقتصادي راه درت لكم واحد الفيديو.